كتبقى انت غادي كتعفط عليه. كتعفط عليه، كيتغجغج، كيسرح مع الارض، يمشي لجناب الحيوط ويمشي لهذا. المهم اللي كياكل سميتو هذا الببوش في عدد من الاحيان تيكون الببوش منقيش وراه تياكل شي حاجة ديال واحد اخر. العيالات دابا غيقولوا ياع ولا ما عرفت شنو، ولكن اللي الله هو هذا، بعدو من ذاك الزعتر، بعدو من الطوابل حتى تكون عنده l'ONSSA. والدولة خصها تتحرك في هذا المجال، راه فلوس كثيره، ménage كثير ديال الفلوس كيدور في هادشي الببوش. اه. ولكن شتي كتقول لي الببوش وكتقول غلاله، الغلال ماشي هي؟ الببوش هو الكبير ذاك الكحل، وغلاله هي ديك الصغيرة البيضاء. صغيره. هذيك ما كتكبرش، صافي كتبقى هكا، كتكبر واحد شويه، واحد 2 سنتيم كاع maximum، وكتفراني بحال القيمرون. القيمرون كيكبر؟ لا. القيمرون ملي كيكون صغير في البحر راه بحالو بحال langouste. بحال. دابا المشاهدين غيزيدوا لك اضافه اخرى، يقول لك ها هو كيفهم عاوتاني في الببوش. لا، كيفهم في كل شيء الحمد لله.